ايش عندكم واقفين هنا؟ امشوا طلعوا على المكان، يلا اطلع برا يلا. انفلت من ايدي. ولك شنو بزون؟ خو ما بزون يا ملطوم. اخ وين كرسك بالثالثة يا عويد؟ وين؟ ما تقول لي انت وين وليت؟ انا موش قلت لك توقف بالباب تدير بالك على الزلمة؟ انا شفت ابوه عجاج جاي وقلت اعطله شوية. وش عطلت منه ولك؟ ايش عطلت منه؟ وجاكفت علي للحجره. خويا هو انت تعطلت، هي ما صارت دجة خنجر. ولك هكذا طلع بي حيل بتكيد وما قدرت له. الدور شفت علي الزلمة للحجره وتلاويت انا وياه، تلاويت وياه وطيت هلا بصدره. بعد بيتي احترق ابو بيتك. ولك انا رايد عويد يا الزلمة. ابويا ولك انت لو خلصني من الزلمة كان هسه انا مو مرتاح. وما ذبحته؟ شذبح منه، شذبح منه واسمع حس ابوي يصيح على الزلمة ولك. واسفه. شب شنو قصدك ولك؟ لا روح ابوي مش قصدي، انا الوم انا بروحي عبن خليت الزلمة الواقف بالباب والتهيت بعجاج. مرت الاخرى يا نجيم، اسمعني زين، مرت الاخرى اذا قلت لك على شيء وما مشيت عليه وروح العيبي افصم ظهرك فصم. لا تزعل روحك اخوي، لا تزعل روحك، وبداحتك انا خادم مطيعا الك والتامرني بي يصير. هاي ايدك احبها واحبها مرتين ثلاثة، بس لا تزعل روحك. وش تريد؟ انا تريدني اقتل روحي؟ اقتلها. شوف هيك اذبحها ذبح وضحتك. خلي اقتل روحي، خلي. جيب الخنجر ولك، جيب الخنجر نجيم. ولك انا الليلة ما يهدالي بال الا اجرحهم جرح كبير.